طول عمري نسمع بالمثل الشعبي اللي يقول كثر الهم يضحك، وعمري ما فهمت ولا اخضر، على خاطر سي عياد قراني في الكتاب اللي الهم يبكي مش يضحك، حتى لين شفت البرميل ولد الكلب هذا وزر له الاخضر ثبت ليه يا ابو راس، باركين عليه زوز براميل وفمه طايح نبلاء واعور ومصدد وشيخ بالضحك، علاش يضحك مش فاهم انا. تشوف الاخضر. وفرقت وقبل ونلقى خفيف الوقت.